السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، نتمنى يا رب تكونوا بألف خير وانتم كتشاهدوا معايا الفيديو اليوم. فيديو تحضير وصفة البيتزا الطرية وسهلة التحضير. البيتزا كتجي طرية وكتذوب في الفم، لذيذة، طعمة العجين مختلف جدا بمكونات جد بسيطة متواجدة في أي منزل. نتمنى يا ربي تشاهدوا الفيديو للآخر حتى تعرفوا خطوات تحضير هاد الطبق أو هاد البيتزا. كما انتم شايفين عندي زيتون وطن معلب، فلفل رومي حلو، ايضا عندي الفطر معلب، بامكانكم ديروا الفطر اللي هو طازج. عندي جبن مخلط مع تشيدر، وعندي لاصوص طماطم، وعندي الملح والزعتر والفلفل الاسود حسب اللي تحبوا يعني. طبيعة حال العجين عندي ملعقة كبيرة من خميرة الفورية، وملعقة ايضا من السكر، كأس دافئ من الماء، وكأس من الحليب. هادشي للعجينة. طبيعة الحال العجينة هي عجينة 10 دقائق، وكنضيفوا ملعقة من الزيت حسب الخليط. كما انتم شفتوا في الفيديو، للأسف فيديو باش ندير العجينة فات لي، ولكن ماشي مشكل. درت كأس الحليب وكأس من الماء وملعقة من الخميرة، ودرت ملعقة من السكر. بطبيعة الحال الملح غادي نخليه في آخر شيء حتى تتفاعل الخميرة، وكأس من الدقيق. هذه مبدئيا بالنسبة لعجينة 10 دقائق. كنخلطه مزيان بالفوي أو لا بالخفاق اليدوي، ونحاولوا انه نخلطوا الدقيق الخليط حتى ما يبقاش عندي متكون اي كتل. وغادي نضيف طبيعة الحال ملعقة من زيت الزيتون، والقليل رشة من الزعتر البري الجاف المطحون. نزيدو عاوتاني القليل من الفلفل الأسود حسب الرغبة. أيضا نستطيع نضيف بودرة الثوم إذا تواجدت. وبطبيعة الحال نخفقوا الخليط. الملح غادي نخليه حتى المرحلة الثانية بعد ما نزيد الدقيق، حتى نساعدوا على الاختمار في هذا الخليط. وضروري نغطيو الخليط ببلاستيك الغذائي لفترة من الوقت، 10 دقائق ربع ساعة حتى تخمر الخليط. كما انتم مشاهدين في الفيديو، ضاعف لي حجم الخليط ولو نصف الحجم. بعد ما يتضاعف لي الخليط كنضيفه تقريبا 2 إلى 3 كؤوس من الدقيق. مهم حسب الخليط، ما غاديش نديروا العجينه يعني قاصحه بزاف او صلبه كتير. لازم تكون العجينه يعني خفيفه كتلتصق باليد. كما انتم شايفين كنضيف بالتدريج الدقيق، نحاول نخفقه بالويسك او بالخفاق الفوي حتى نحسوا انه العجينه تجمعت وصارت يعني انه قاصحه. خصنا ضروري نخلطوها باليد، ما كتاخدش منا الجهد الكثير او الخفق او العجن كثير باليد. غادي نكتفوا فقط العجين بشي بسيط، يعني نجمعوا العجينه، غير نجمعوا العجينه كره. طبيعة الحال ندهنوها شوي بالزيت، ونغطيوها بالبلاستيك الغذائي حتى عاود ثاني تتضاعف لنا الحجم. هنا لما تتضاعف لنا الحجم كنقدروا حنا نتحكموا فيها. كما انتم شايفين العجين كتلتصق باليد، يعني شيء جد عادي. مادام كتلتصق بالاصابع فهي طريه. هنايا كنعرفوا انه العجينه غادي ان شاء الله تنجح لينا. نغطيوها كما قلت بالبلاستيك حتى تختمر. بعد الاختمار تقريبا، الاختمار يمكن 5 دقائق 10 دقائق في هذا الجو الساخن. بعد الاختمار كناخذوا العجينه، ما شاء الله كتضاعف يعني واحد الكميه كثيره. انا اعطت لي تقريبا
يعني صحن البايركس هذا الزجاجي، وعطت لي أيضا صينية أخرى، يعني 2 يعني صينيات ديال البيتزا ما شاء الله كبيرين، حجم كبير. غادي نطلق البيتزا بشكل جد عادي، نقدروا نطلقوها بالدقيق اذا بغينا احنا تكون مقرمشه اكثر، كان بامكاننا نطلقوا هذه البيتزا او نفردوا هذه البيتزا بالطحين والبلاك اليدوي، او بامكاننا نديروا شويه الزيت في ايدنا ونفردوا العجين بالزيت على حسب دائره الصينيه. ومن بعد كنبداو في التزيين البيتزا اللي هو معروف، يعني صوص طماطم زيتون تون او دجاج او لحم، او ممكن اذا كنت يعني تحبي فقط الخضروات يعني بامكانك تزيد الخضروات كالبصل طماطم، تكون يعني بيتزا ديال الخضروات، او ممكن تعملي فيها لحم مفروم او قطع من الدجاج اللي هي المقلية او المسلوقة. بطبيعة الحال الحشوة بصفة عامة يعني بالنسبة للمعجنات الإنسان كيقدر يعني يتميز، أو كل واحد والنكهة الخاصة ديالو، يعني بإمكانك تفنني في الحشوات. هذا شكل البيتزا ديالي. الصحن الثاني او الصينيه الاخرى خليت اطفالي يعاونوني، ضروري نشاركوا اطفالنا في المطبخ، يعني منهم حتى كي يعطيونا هذيك الطاقه الايجابيه، نحببوا اطفالنا انهم يديروا الوجبه الاساسيه ديالهم، او نعودوهم انه يحبوا يطبخوا في المطبخ حتى يتعودوا انهم ياكلوا اكل المنزلي كالبيتزا مثلا او الهامبرجر. نحاولوا انه نخلوهم هم يعاونونا حتى يتعلموا انه اكل البيت ماليش مثيل. كنضيف طبيعه الحال الجبن حسب الرغبه، اذا كنت بغيتي ديري كتير او لا قليل. كما شفتوا انا دائما كنخلط الجبن الموتزاريلا مع التشيدر، هذا المزيج كيكون رائع. الزيتون طبيعة الحال حسب الرغبة، إذا كنتي بتحبي زيتون مقطع أنا كنضيف الزيتون الأسود كيعطي واحد اللذة لذيذة صراحة. إن شاء الله يكون الفيديو يعجبكم، وما تنسوش أعزائي المشاهدين اللايك والاشتراك في القناة حتى تدعموني فضلا وليس أمرا. شكرا.